بسبب هذا الكلام وقعوا له 35 مليون. اسمع. ابو محمد، اكو بيت شعر يقول فراضتكم اصيلة وتشهد لها جدود، او روح انشد عزيز وفالح الصيهود، هذول اولاد باشا ومن ظهر عبود. انا اريدك تباوع لي لا للديوان ولا لجاود، تطيح لي للامام جعفر الصادق عليه. يستاهل السيد، يستاهل. ما تردنا بهاي. هالخوش سيد. طيح جعفر الصادق، وش تريد بعد؟ احنا حاضرين بخدمتك. هالخوش سيد حجي ياسين. والله العظيم انا حجي، انا من اروح الديوان ابو محمد خوالي حجي ياسين، انا من اروح لابو محمد خوالي ويدي طويلة وامونا عليهم، اطيح للامام جعفر الصادق. هاي 10 طيحه حجي ياسين. اولا انا اليوم لا طلبتني ولا طلبت لي تجاوز، اريدك تطيح 25 بجعفر الصادق. ويجيك واحد يقول لك لا تقعد ابنك بالديوان، لا توديه العشاير. بابا المجالس مدارس تتعلم العالم تحكي. جيبوا لنا هسه اولاد والله ما يعرفون يحجون. شوف ابن العشاير شلون يحكي. دخيلك يا علي.